صافي ناضي وصلات. صراحة باقي نقي الموطور، السلعة باقي نقية كيما عطيتو لي كيما رجع. السلام عليكم. اليوم نهار ديال التجارة ديال واحد الموتور كتعرفوه مزيان. هذا الموتور راه كنت بعتو وعاود رجع وبعتو وعاود رجع، عاوتاني غنعاود نرجعو اليوم. علاش؟ لانه موتور راه اللهم بارك نيطرو بداك النقا وبديك العموريه وبديك ال groupe وبشاكمه بسيطو بومبا مرسيدس compteur original، بزاف د الحوايج. داكشي علاش وانا معروف عليا سلعتي كنرجع، عارفيني كنبيع النقا. كون ما كنتش كنبيع النقا راه une fois نبيع شي حاجة راه ما بقاش باغا ترجع عندي مرة اخرى. donc الموتور راه كنت بعتو وعاود رجع وبعتو وعاود رجع وعاود يرجع ليا عاوتاني مرة اخرى. اليوم من الرباط كنت بعت واحد الدري رباطي، غيجيني الموتور من الرباط غيوصل لمحطه ولاد زيان وغادي نجيب الموتور. donc خليكم معنا على ما غادي نمشي لمحطه ولاد زيان ونتلقى الموتور وتشوفوه ان شاء الله. احنا خوتي في المحطه، احنا وصلنا. شوفوا الموتور الله يسخر لينا، راه الخوت وصل الله يبارك. صراحة باقي نقي الموتور، السلعة باقي نقية. كاملا فين كاين شي والين؟ حاطط عليهم ولا شي واحد في كازا ولا شي يكون هاني يكون هاني فهمتيني شاد صافي ناضي وصلات. contact ديالو عند الشيفور. عند ياسين، ياسين عطية contact. المهم هو الموتور هبطتو، هانتوما راه ال signal خدامين، compteur تا هو خدام original الله يسخر. يسخر هي الكياسه الخوت، رجعناها مرة اخرى، ثالث مرة غترجع. تحياتي خويا الياس، الله يحفظك. انا معك الموتور وانتم حضرتوا. باش نبقاو عليكم حنا stand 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 stand، مرة مرة ندخلوا لكم سناترا. ومن بعد تركت station باش ندير essence لانه الموتور كان خاوي ما كانش فيه essence. الله يحفظك اخويا. المهم اخوت صافي راه درنا essence، ها هو راه compteur فيها original، démarrage راه start ال compteur، ال démarrage start. الله يبارك. المهم نتوما حضرتوا التجارة.